السلام الشباب، نتمنى كلشي يكون بخير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نكملوا السلسله ديالنا ديال الدروس المراجعه الوطني. اليوم غنديروا ان شاء الله نديروا واحد الدرس ديال حساب التكامل اللي بزاف طلبوا ليا قالوا لي راه ما فاهمينوش. شوفوا التكامل، هذا الدرس اللي كيجي في دراسه الداله. التكامل كيجي من في التمرين الاخر، يعني تكون عطاك هو الدالات ويحسب النهايات، حسب الاشتقاق، حسب فرص الجمعيات، المهم كلشي كدير جدول الاشاره الشكل حتى الاخر تلقى التكامل. شنو هو التكامل؟ شوفوا التعريف ديالو، اللي تكون عند اف واحد الداله خصها تكون متصله على المجال ديالها، و ا و بي عنصرين من اي، ا و بي واحد الرقمين من داك المجال. العدد الحقيقي واحد الرقم، العدد الحقيقي اف دو بي ناقص اف دو ا. هاد اف هي الداله الاصليه، هاد اف كبيره هي الداله الاصليه ديال هاد اف صغيره. اف دو بي ناقص اف دو ا، حيث كيف قلت لكم اف هي الداله الاصليه الداله اف، هو يسمى التكامل ديال الداله اف من ا ل بي، ويكتب على هذا الشكل هذا ا ل بي، من ا ل بي. و اف دو اكس كنضربوها في دي اكس هنايا، ولا كنقولوا يا اما التكامل اما احسب المجموع. حتى المجموع يوقع على المجموع ديال الداله اف من ا الى بي، او التكامل من ا الى بي. الا بغينا نبسطوا هاد الا عندك هاد الانتيغرال هذا التكامل هذا، وبغيتي تعطي واحد الكتابه اللي سهله وكتبان، كدير ليه بحال ما هكا. التكامل من ا ل بي ديال اف دو اكس، هنا ربي راه نسيت ما كملتهاش، من ا ل بي ديال اف دو اكس كديروا هي الداله الاصليه وكدير بين معقوفتين من ا ل بي. ولاحظ هنايا العدد اللي في لي بورن هنايا ا و بي، الا كانت بي الفوق تبقى الفوق، و ا هنايا حيت ملي كنبغيو نحسبو كنديرو اف دو بي ناقص اف ديال ا بالترتيب. بعض الخاصيات ديال الداله، التكامل ديال شي داله من نفس النقطه من ا ل ا ديما زيرو، عندك نفس الرقم هنا وهنا ديما كتساوي زيرو. التكامل ديال ا بي ديال اف دو اكس راه هو ناقص التكامل ديال بي ل ا، الا قلبتيهم كيولي ناقص. وهذه علاقه شال، يعني من ا ل بي يمكن لك تدخل شي رقم بين ا و بي، ا ل سي زائد سي ل بي، كيف كنديروا في الشرح في المتجهات والاعداد يعني في التكامل كاينه. واحد الداله اف اذا كانت متصله ومعرفه على واحد المجال اي، راه هي الداله الاصليه ديال اف اللي على اي التي تنعدم في ا، هي اف من ا لاكس ديال اف دو تي دي تي. هاد تي راه ماشي هنا كنقصدو بها الزمن، يعني رمز بحال اكس مجهول، راه هي الداله قالك هي الداله الاصليه التي تنعدم في ا. نمشيو للخاصيه الاخيره، عندنا واحد الداله اف والجي دالتين متصلتين على ا، واحد لامدا عدد حقيقي تالي. راه التكامل ديال اف وديك لامدا راه كيساوي، يمكن لك تخرج هاد لامدا هنايا بحال الاشتقاق الثابته كتخرج، حتى في التكامل يمكن لك تخرجها. والتكامل ديال جوج دوال الجمع ديالهم هو التكامل ديال وحده زائد التكامل ديال الاخرى. هادي ساهله هادي. دابا نمشيو في التمرين الوطني، نيت تلقى واحد السؤال احسب مساحه الحيز المحصور. نشوفوا عندنا جوج اشكال، هاد الشكل الاول وهاد الشكل الثاني. هاد الشكل الاول تيكون محصور بين المنحنى ديال الداله ومحور افاصيل، وهاد الشكل اللي تيكون محصور بين جوج دوال السي اف والسي جي، ولا شي داله وشي مستقيم كما كانت. قالك هنا في الاول هاد الشكل الاول اف داله متصله وموجبه على ا بي، فان مساحه الحيز المحصور بين المنحنى، بين هذا المنحنى ومحور الافاصيل هذا، والمستقيمين المعرفان على التوابع بمعادله اكس تساوي او بي، ها المستقيمين، يعني هي هاد المساحه الصفراء تتكتب على هاد الشكل. يعني الا بغيت تحسب شحال هي هاد المساحه هادي، غتحسب لها التكامل من ا بي ديال اف دو اكس تا اكس، تحسب التكامل. غنشوفوها في التمارين غتبان لك. نشوفوا الشكل الثاني، دابا عندناش محور افاصيل، عندنا جوج دوال، يعني هاد المساحه الصفراء هادي اش غنديرو؟ نحسبوا نيت التكامل مناش من ا بي ديال دوك المستقيمات، ولكن ماشي ديال اف دو اكس، ديال اف دو اكس ناقص جي دو اكس. هاكا مساحه الحيز المحصور بين المنحنى السي اف والسي جي والمستقيمين ا و بي، ها كيفاش كتكتب. وهنا وحده قياس المساحات، شوف كتكون دي سنتيمتر مربع ولا المتر مربع على حسب الشكل كيفاش ترسمو نتايا في الورقه ديالك. دابا الا بغينا هنايا باش تحسب هاد المساحه خصك تحسب التكامل. اذا دابا خصنا نعرفو كيفاش نحسبو التكامل. التكامل كاين جوج تقنيات. التقنيه الاولى اما كنستعملو الداله الاصليه، يعني التكامل باش تخدم على التمرين التكامل، علاش داكشي كيديروا لكم في الوطني هو الاخر خصك تكون فاهم الداله الاصليه. اللي ما فهمش الداله الاصليه نديروا ليها شي فيديو. اذا التقنيه الاولى هي حساب استعمال الداله الاصليه، وهذه هي اللي سهله. وكاين التقنيه الثانيه هي المكامله بالاجزاء.
نديرو هاد المثال هذا على الدواء الاصليه باش نفهمو. وحسب التكامل من واحد حتى او. هاد او هو ثابته اولر كيتحكي كيشوف تيقول اكسبونونسيال. هذا او واللي القيمه التقريبيه ديالو هي 2.7 تيكون اكسبونونسيال زدنا ليه اكس اس اكس. اما هذا كيتسمى ثابته اولر 2 تقريبا 7 2.7 الين ديال اكس او كاري على اكس دي اكس. نحسبوا هاد التكامل هذا. كتلاحظ من هنا تلاحظ من هاد هادي يمكن لك ان سور اكس تخرجها على هاد الشكل هذا. كانت عندنا الين دو اكس الكل او كاري على اكس تساوي 1 على اكس الين دو اكس او كاري تخرجناها. واللي كتلاحظ ان هاد 1 على اكس ما هي الا الاشتقاق ديال الين دو اكس بحال كتشوف هنايا يو بريم وهنايا يو او كاري. هاي انا كتبت لكم نلاحظ ان الين دو اكس او كاري على اكس على الشكل يو بريم على يو او كاري. علاش يو بريم؟ يو بريم هي 1 على اكس و يو هي الين دو اكس حيت الين دو اكس الاشتقاق ديالها هي 1 على اكس بحيث غنسميو هذيك الين دو اكس هي يو باش نتهناو وتبسط لينا التمرين. ونعلم ان الداله الاصليه اللي يو بريم في يو او كاري هي 1 على 3 في يو اس 3 بحال اكس او كاري في دي اكس. اكس او كاري في اكس بريم اش كنديرو؟ عندنا اس 2 كتزيد الفوق واحد هي كتولي اكس اس 3 وتقسم على 3. هذه هي الداله الاصليه ديالها. اذا نديروها هنايا. اذا التكامل من واحد او ديال الين دو اكس او كاري على اكس هو 1 على 3 يو اس 3 اكس. هذه اسهل طريقه هي الداله الاصليه. اذا هنا حيت عندنا هنا جاتنا الداله الين دو اكس ومعها المشتقه ديالها. بعض المرات تكون المشتقه يكون كوسينيس اذا لا علاقه بالالين والكوس. اذا كنستعمل الطريقه الثانيه اللي غنديرو هي جايه في الفيديو. اذا نعوضو هاد اي اس 3 بالين هي الين اس 3 ونعوضو الين. اذا شنو قلت لكم في بدايه الفيديو باش تحسب هنايا كنعوضو ب او عاد كنديرو الناقص كنعوضو بواحد. اذا الين ديال او الكل اس 3 الين ديال او الين مع او ليكسبونونسيال هي الداله العكسيه ديالها. اذا الين في او هي 1 داكشي علاش بقى لينا 1 على 3 1 اس 3 هي 1 على 3 1 على 3 في 1 اس 3 هي 1 على 3 ناقص 1 على 3 مضروبه في الين ديال 1 الين ديال 1 ديال 0. اذا يبقى لينا 1 على 3. المكامله بالاجزاء نستعملوا الطريقه هذه بعدا نعرفوا منين جات هذه هي ديال العلاقه ونعرفوا منين جات. عرفنا في الدرس ديال الاشتقاق ديال داله في داله اف في جي هي اف بريم مضروبه في جي زائد اف في جي بريم. مزيان مفهوم هذا. دابا هادي غنخليوها وهذا غنديوه ليه. اذا تولي عندنا اف بريم جي كتساوي اف جي بريم ناقص اف جي بريم. هاد اف جي الكل بريم الا بغينا الداله الاصليه ديالها راه هي اف جي. الداله الاصليه ديال اكس بريم هي اكس. اذا الداله الاصليه ديال اف جي بريم هي اف جي. اذا غتولي هادي غتولي هي هادي. وعندنا من المجال من ا بي نديرو ا بي وهذا حيت عندنا اف جي بريم داله والمشتق ديال واحد الداله اخرى ما عندهمش علاقه بيناتهم نديرو التكامل نديرو دي اكس ونديرو دي اكس. اذا هذه هي العلاقه ديال المكامله بالاجزاء وغادي نشوفوها في التمرين ونفهموها. نحسبوها نديرو هذا المثال هذا اكس في كوس اكس دي اكس من 0 بي سور 2. دابا عندنا هنا اكس وكوس اكس ما كاينش علاقه بيناتهم. ما عندناش هنا مثلا اي هنا اي بريم ما عندناش علاقه بيناتهم. اذا نستعملوا المكامله بالاجزاء ما نستعملوش الدوال الاصليه بحيث غناخذوا ان الكوسينوس هو اي بريم. دابا هاد التكامل هذا راه هو هذا اف بريم في جي. شكون هي اف بريم شكون هي الجي؟ حنا غناخذوا الكوسينوس هو اف بريم والجي هي اكس. هنا في التعريف سميناهم اف جي هنا في التمرين سماهم يو في. اذا شكون هي اف بريم هي يو بريم اذا هي الكوس وشكون هي الجي هي في اللي هي الاكس. اذا شنو هنايا خصنا عندنا الجي بريم اذا خصنا في بريم الاشتقاق ديال اكس هو 1 وهنا هذه يو بريم يعني هي اف بريم خصنا اف شنو هو يو هنا يو بريم. يو بريم هي كوس والداله الاصليه ديال الكوس هي السينوس. اذا عرفنا هادو. هنا في التمرين كيعطيوكم شي داله في داله شكون الداله اللي عطيها يو بريم شكون عطيها في. ديما كنسبقوا الارك طونجونت ارك كوسينوس ارك سينوس كنعطيهم بريم هما الاولين والالين الين ولا لوغ. من بعد تنديروا الاكسبونونسيال من بعد تنتبعوها بالحدوديات من بعد الكوسينوس سينوس كنمشيو هكا مرتبين. هادشي اش كنسبقوهم. علاش؟ حيت هنا يو بريم في كوس يو بريم هي الكوس
الا بغينا او يعني خصنا الدري الاصلي ساهله الدري الاصلي ديال كوسينوس سينوس. اما الارك طونجونت الا خدينا او بريم هي ارك طونجونت، شنو هي الدري الاصلي ديال الارك طونجونت؟ خصنا مشكله خصنا نحسبوها حتى هي. داكشي علاش كنسبقوها كنعطيوها او وكنديرو الديريفي ديال الشقاق ديال الارك طونجونت كنلقاوه. المهم دابا غنجيو نطبقوا هاد العلاقه هنايا. دابا عندنا هنا اف بريم في الجي، بلاتي اف بريم في الجي. اذا لانتيغرال من 0 بي سور دو اكس كوس اكس شنو خصنا نديرو؟ اف في الجي. شنو هي اف في الجي؟ عندنا هنا هي في في او اكس و او شنو هي سينوس اكس، وغنديرو لهم بين معقوفتين من 0 بي سور دو بحال ما هكا، وغنديرو ناقص لانتيغرال اف. شنو هي اف عندنا حنا؟ هي او هي سينوس اكس، غنضربوها في جي بريم. شنو هي جي بريم؟ هي في بريم عندنا هي واحد، ونديرو التكامل من 0 بي سور دو. مزيان هذا ساهل، غادي نعوضو هنا بي سور دو و سينوس بي سور دو هي واحد. اذا تبقى لينا هنا بي سور دو ملي نعوضو الزيرو سينوس ديال زيرو تمشي زيرو، اذا هذا كامل كيساوي بي سور دو زائد هذا الداله الاصليه ديال السينوس هي موان كوسينوس. اذا موان كوسينوس غنعوضو لقيناها بحال هكا بي سور دو كوس ديال بي سور دو زيرو، والكوس ديال زيرو هو واحد ومع الناقص هي ناقص واحد. اذا عندنا هنا بي سور دو ناقص واحد. هذا هو التكامل. التكامل هذا كامل كيساوي بي سور دو ناقص واحد. غنمشيو دابا نديرو بزاف ديال التكاملات باش نفهمو مزيان اشكال مختلفه مستعملا المكامله باجزاء حسب التكاملات التاليه. نحسبوا التكامل هذا ديجا حسبناه دابا، ولكن غيرنا هنايا ما خليناش، ما كانت في الاول بي سور دو وهنا درنا بي على دو، بي رقم كما كان. وهذا التكامل هذا بالنسبه ليا راه هو اللي درنا قبيله، ها هو لقينا هنايا. بلاتي هنا راه غلطنا، عندنا ناقص واحد كوسينوس ديال زيرو هو واحد، الناقص والناقص عطينا الزائد، اذا هنا راه زائد، راه غلط، هنا خصنا نكونو زائد حيت ها خرجت لينا بي سور دو. اذا هذا التكامل هذا راه هو اللي درنا في الفيديو اللي فات، غير هذا هنايا عوض نديرو بي سور دو درنا بي شي رقم كما كان. ونفس الطريقه نمشيو للتكامل الثاني باش ما نضيعوش الوقت. التكامل الثاني من 0 ل 1 3 ديال جوج اكس اكسبونونسيال اكس. خصنا نحسبو بمكامل الاجزاء. هذا باش الا بغينا نديرو ديك الطريقه ديال الدراسه الاصلي ما كايناش علاقه بين هذه وهذه. اذا اش غنديرو دابا؟ غنديرو ديال المكامل بالاجزاء. شكون هي او شكون هي او بريم، شكون هي في، وشكون هي او شكون هي في بريم. اذا هنا غنديرو غنختاروا ان هذه هي او بريم اللي هي اف بريم، وهذه هي الجي هذه هي في. مفهوم؟ اذا او بريم هذه هي او هي 3 زائد جوج اكس، او بريم هي جوج، وهذا هي في بريم هي اكسبونونسيال، والداله الاصلي ديالها هي اكسبونونسيال. مفهوم هادي؟ حد الان مفهوم هادي؟ كنسبقوا الحدوديه على الاكسبونونسيال، لان الاكسبونونسيال ساهل نلقاو الداله الاصليه، الحدوديه حتى هي ساهل نلقاو الداله الاصليه، ولكن غتمحلنا حيت هنا عندنا ساهله. اما كون كانت طويله فيها اس 4 اس 6 كتبقى نحسبوا كنضيعوا الوقت. داكشي علاش كنسبقوا الحدوديه على الاكسبونونسيال. الاكسبونونسيال ساهله. اذا تناخذوا هذا هو اي كنديروا ليه الاشتقاق، وكناخذوا هذا هو في بريم وكنديروا ليه التكامل ديالو الداله الاصليه ديالو. اذا نجيو نحسبوا الطريقه ديالنا. هذه هي الجي، هذه هي اف بريم. اذا التكامل ديال هذا شنو هو؟ اي في بريم. اذا هذا هو اي وهذا هو في بريم. التكامل ديال من 0 1 3 زائد جوج اكس اكسبونونسيال هو التكامل من 0 1 ديال اف في بريم، لان اف شنو هو 3 زائد جوج اكس، و في بريم هي اكسبونونسيال. التكامل ديال هذا شنو عندنا؟ او و في بريم. اذا شنو هو او في العلاقه ديال المكامله بالاجزاء، تنديروا المحددات من 0 ل 1 ناقص او بريم في ناقص او بريم في دي اكس. مزيان، اكسبونسيال راه غلط ما كايناش. مزيان، شنو هي او؟ هي 3 زائد جوج اكس، وشنو هي في؟ هي اكسبونونسيال. اذا هي 3 زائد جوج اكس اكسبونونسيال 0 1 ناقص او بريم شنو هي؟ هي جوج مضروبه في في دو اكس. في دو اكس هي اكسبونونسيال. هاد الاكسبونونسيال هنا راه غلط، نسيت ما كايناش هاد الاكسبونونسيال هادي. اذا جوج اكس. اذا هذا ساهل، نبداو نعوضو بالارقام ديالنا. نعوضو هنا بواحد، عطينا جوج في واحد جوج زائد 3 هي 5
وهنا اكسبونونسيال ديال واحد هي اكسبونونسيال يعني 5 في واحد، وهنايا ناقص غنديرو زيرو غتبقى لنا 3 واكسبونونسيال زيرو هي شحال اكسبونونسيال زيرو هي واحد، اذا تبقى لنا 3 غتبقى لنا 3 مزيان هي 5 او ناقص 3. وهذا شنو هو الداله الاصليه ديالو شنو هي جوج اكسبونونسيال راه هو جوج اكسبونونسيال حيت درتي ليه الاشتقاق يبقى هو النيت. اذا نعوضو حتى هنايا بواحد ونعوضو هنا بزيرو، مفهوم هادي؟ نعوضو هنايا بواحد ونعوضو هنايا بزيرو. عوضنا بواحد عطينا هي جوج او، ولا عوضنا بزيرو عطينا هي جوج، اذا هي جوج او ناقص جوج. ودي طريقه سهله ونكمل الحساب ديالنا. بالنسبه لهذا التكامل هذا الين من واحد حتى لجوج ديال الين دو اكس دي اكس. دابا عندنا غير الين، كيفاش تحسب لي الداله الا بغيتي دير الداله الاصليه؟ شنو هي الداله الاصليه ديال الين؟ ما عندناش في الباك. اذا اش غنديرو اي بريم في في، هنا ما كاين والو، اذا راه كاين واحد، اذا اي بريم هي واحد و اي ديالو هو اكس، الداله الاصليه ديال واحد هي اكس، وهذا هو في الين دو اكس والشقاق ديالها هي واحد على اكس. المهم ضروري تبغي دير الوطنيه خصك دير هادو عاد تزيد تحسب هنايا، ما تجيش تحسب هادو ديريكت باش ما تتلفش. اذا عندنا يو في في بريم في يو بريم في في. اذا يو بريم في في شنو هي الداله الاصليه ديال يو في في من جوج لواحد ناقص يو في في بريم. اذا شنو هي يو؟ هي اكس، وشنو هي في؟ هي الين دو اكس، يعني هي اكس الين دو اكس من جوج لواحد ناقص شنو هي يو؟ هي اكس، وشنو هي في بريم؟ هي واحد على اكس. غتشيل هاد اكس مع اكس يبقى لنا واحد. مزيان هذا ساهل، حلو ساهل. غنجيو نعوضو، نبداو نعوضو، غتخرج لينا جوج الين ديال جوج والواحد الين ديال واحد زيرو. اذا بقات لينا هنا جوج الين ديال جوج، والداله الاصليه ديال واحد هي اكس، اذا غتكون جوج ناقص واحد هي شحال؟ هي واحد. في الاخر تخرج لنا جوج الين ديال جوج ناقص واحد. هادي ساهله. التكامل الاخير الين دو اكس على اكس او كاري، ضروري في هي الين دو اكس حيت ما عندناش الداله الاصليه، الشقاق ديالها هي واحد على اكس، وواحد على اكس او كاري هو الاشتقاق، والداله الاصليه ديالو هي ناقص واحد على اكس. حتى درتي الاشتقاق ديال ناقص واحد على اكس غتعطيك هي اي بريم. مفهوم؟ نمشيو عاوتاني نكملو نفس الطريقه نحسبو الاخرين. اي بريم عندنا في في هي او في في ناقص التكامل ديال او في في بريم دي اكس من واحد ل او. مزيان شنو هي او؟ هي ناقص واحد على اكس، وشنو هي في؟ هي الين دو اكس ناقص واحد على اكس اكس من او لواحد. وهنا او ديال اكس في بريم، شنو هي او دو اكس؟ هي ناقص واحد على اكس، وهنا في بريم هي شحال؟ هي واحد على اكس. تخرج لنا شحال؟ هي ناقص واحد على اكس او كاري. التكامل ديال ناقص واحد على اكس او كاري، وهاد الناقص تخرج مع هاد الناقص عطينا الزائد. مفهوم؟ اذا هذا ناقص التكامل ديال واحد على اكس او كاري. اذا هذا ساهل، غنعوضو نعوضو ب او عطينا هنايا واحد، عطينا واحد على او، ونعوضو بواحد عطينا زيرو مشات. اذا غتبقى لنا ناقص واحد على او هي هادي، والتكامل ديال واحد على اكس او كاري الداله الاصليه ديال هذا شنو هو ناقص واحد على اكس. ديجا عندنا هنايا ونعوضو عطينا ناقص واحد على او وناقص واحد، وغنخرجو غنلقاوها هي هادي. الحساب ملي تعوض غتلقاها هي هادي. ونتمنى كلشي يفهم ان شاء الله. والفيديو الجاي غنديرو وطنيات، يعني الداله غناخدوها من الوطني ونحسبوا ليها التكامل والحيز، ولا نقدروا نديرو فيديو فيه دراسه الداله من الاول النهايات الاشتقاق كلشي، نحسبوا الحيز التكامل ونديرو كلشي ان شاء الله. الله يوفق. واللي عنده شي سؤال يخليه ليا في كومونتير ولا يدوز عندي الفيسبوك ولا الانستغرام. الله يوفقكم جميعا ان شاء الله.